السلام عليكم. وصفتنا تاعنا اليوم هي عندنا دجاج محمر بالخضره sautée. نبداو على بركة الله. عندنا هنا مجموعة تاع التوابل. بسم الله، عندنا الملح، عندنا فلفل عكري، الكركم، فلفل الكحل، مغرفه تاع طوماطيش، مغرفه صغيرة تاع قهوه، وعندنا هنايا الكمون، هنا تابل الدجاج، وعندنا سنينة ثوم، 6 7 سنات ثوم، تحب الثوم بزاف، وعندنا ملعقة تاع الملح. نحطهم كامل في ال hachoir. نضيف نص كاس زيت، وعندنا هنايا نص حبة تاع بصل صغيرة، نص حبة. هادو كامل نحطهم في ال hachoir، ومن بعد نعاود نولو نكملو الباقي. هنا بعد ما رحينا التوابل تاعنا مع البصله مع الثوم والتوابل كامل، نضيف عليهم عصره تاع قارص، نخلط كامل هكذا، ونجيب الدجاجة نتاعي بعد ما نظفتها وغسلتها مليح بالملح والخل وقطرتها مليح، نجيبها نشفها مليح، وندير هذه الخطوة كامل بالموس بهذه الطريقة. نجيب هذيك la marinade كامل ونفرغها فوق الدجاجة، ندخل كامل هذيك la marinade داخل الدجاجة ونخليها المدة. هي من الأحسن الصباح ونديروها الحشية، ولا من الأحسن هيك تبات في الليل في الثلاجة، غد من ذاك نروحو نحمروها. هنا راني وجدت الخضرة نتاعي، عندي بطاطا، عندي لوبيا ماشطو، وعندي زروديه. هنا الخضروات كل وحده واش حبت تدير. انا هنا راني غسلتهم ونقيتهم وقطعتهم هكذا عراض. زروديه هكذايا نحطها في الكسكاس تفور شوية جاه ما يدخلها طياب، ونحيها باش نديرها sauter في المقله. هنا نجيب الكوكوطه نتاعنا. انا خاطر هذه الدجاجة راح نديرها، ما نديرهاش في ال four، راح نديرها في la cocotte. نجيبو la cocotte نتاعنا، نديرو نص كاس تاع لاتاي زيت، نديرو ملعقة تاع اكل زبدة، نديرو une bonne cuillère هكذا، ملعقة كبيرة زبدة، نحطها فوق النار تذوب شوية ديك الزبدة باش نحط الدجاجة نتاعي. هنا ذابت شوية تاع زبدة، ما نخليهاش حتى تذوب كامل. نجيب هذيك الدجاجة نحطها هنا. المرحلة الاولى هذه نحطها فوق النار نحمرها، ما نغلقش عليها الكوكوطه، نبقى نحمر فيها، نقلبها ونقلبها حتى تولي كامل la dorure تاعها تبان من فوق الحموريه هذيك، ومن بعد باش نغلق عليها. هنايا بعد ما تحمرت مليح الدجاجة، شوفوا كيفاش قلبناها كامل الجوانب، نقلب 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 حتى تعطي نتحصلوا على هذه la dorure، هذا الاحمرار. هنا واش ندير؟ هنا ما كنتش غالقه الكوكوطه. الان هذيك la sauce اللي قعدت لي مقبله، لي هذيك la marinade اللي درتها مقبله في الدجاجة اللي قعدت، نحطها هنا لداخل، ونضيف لها نص كاس تاع ماء، نص كاس تاع لاتاي ماء، نحطها لداخل هكذا. درك نغلق la cocotte ونديرها طيب. هنا الدجاجة نتاعنا راهي طابت وجدت، درت لها الموس وشفتها يعني طابت كامل. نطفي عليها ونروحو نديرو الخضرة sautée في المقله. هنا نجيبو مقلة نديرو فيها شوية زبدة، نحط هذيك اللوبيا هاي طابت هنايا، بعد ما فارت لنا نحطها لداخل هكذايا، ندير عليها شوية رشه تاع فلفل كحل ونحطها فوق النار، ندير عليها شوية تاع ثوم ورشه تاع المعدنوس. في نفس المقلاة ثاني نجيبو زروديه، شوية معدنوس، شوية تاع فلفل كحل sauté ثاني، نزيدو البطاطا رشه فلفل كحل، شوية تاع المعدنوس. اذا هذه هي وصفتنا تاعنا اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، تجربوها وتاكلوها بالصحة والهنا ان شاء الله. سلام.